السلام عليكم، مرحبا بالجميع في قناة طبخ وتدابير مع أمينة. اليوم إن شاء الله جبت لكم هذه التدبيرة، هذه الطريقة هذه جربتها أنا وصبتها نفعت فيا، على هذه حبيت نشارككم. وأنا كنت شفتها في واحد القناة نظن أميرة الطبخ الجزائري، نظن هذا هو اسمها. شفت عندها هذه الوصفة هذه وجربتها وطبقتها، اعطتني نتيجة مذهلة. يعني اعطتني هذه النتيجة اللي ما كنتش نستنى فيها. انا كنت يومين من قبل قلت لكم باللي راني نسعل، يومين ولا 3 ايام درت لكم فيديو كنت نسعل فيه، لكن كي جربت هذه الطريقة هذه تاع هذه الاخت، ربي ان شاء الله يجازيها كل خير على هذه الوصفة هذه، اعطتني نتيجة مذهلة. هنا نبداو الطريقة تاعنا، ما قلت لكمش على الماش. هاد الوصفة هذه خاصة بالسعال، يعني كل واحد عندك في الدار راهو يسعل، سواء صغير ولا كبير، قالت لك هاد الوصفة هذه تفيد في الناس كامل ابتداء من 8 شهور. انا هنا طبقتها ويعني وجربتها واعطتني نتيجة يعني ما شاء الله. هنا نديروا، انا جبتها لكم اليوم باش نشارككم كامل، وكل واحد عندها سورتو دوكا راه البرد، كل واحد عندها واحد في الدار راهو يسعل، ديرها له. هنا بسم الله راح ندير زيت الزيتون، حوالي فنجان صغير تاع زيت الزيتون حواليك. هنا عندي مغرفة، من احسن نجيب مغرفة واحدة اخرى، انا جبت وحده ناشفة. هنا عندي مغرفة هكذا تاع قرفة، يعني راح نديرها سوا كيما درت هنايا. هاد المغرفة تاع قرفة، هنا شريت قرفة عود، ويعني تاع العود هذيك يعني تجي خشب، ورحيتها في الاول درستها شويه باش طابت لي شويه، ومن بعد درتها في الرحيوه، وهاي ليك النتيجه تعطي لك قرفه يعني غبره. شوفوا كيفاش راهي، بسم الله. هنا هذه قرفه. هنا عندي تاني كمون، شريته حب ورحيته، هاوليك درت راني حنديرها لكم كيما درتها هكذا. مغرفه تاع كمون شريته حب، من بعد رحيته. هنا عندي مغرفه تاع عسل، انا هنا عندي عسل كاليتوس، تصيبيها اللي يبيعوا العسل تقولي له عسل تاع الكاليتوس يعطيها لك. ها هي مغرفه تاع عسل. والحاجه اللي هي ما دارتهاش وانا زدتها، قالتها بصح ما دارتهاش، هي عصره تاع قارص. هايليك هادو هما المواد اللي درتهم، وتخلطيهم مليح، هكذا. انا هادوما حكموني ما لحقوش 3 ايام. كليت انا هادية 3 مرات في النهار، مغرفة تاع الماكله. خلطها هكذا مليح، وترفدي مغرفة تاع الماكله من هاد الخليط هذايا، والسعلة راح تروح لك كامل، سواء لولادك الصغار ولا الواحد يعني كبير في الدار، احد فيه تفيد فيه، وان شاء الله تستفادوا كما استفدت انا. على هذيك جبتها لكم، يعني جبتها لكم في خبر عاجل باش كامل اللي راهم يسعلوا. ودوكا الدواء راهو يعني كاين دواء راهو متوفر، لكن لي زونتيبيوتيك راهم مضرين وماشي مليح بزاف. على هذيك ما نكثروش، ولينا للمواد الطبيعيه اللي هي سهله ويعني وحاجه بسيطه في الدار، وحتى تفيد العائله ديالك. جربوها وقولوا لي النتيجه، وان شاء الله باذن الله تستفادوا منها كما استفدت انا. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد باذن الله، والسلام عليكم.